واش تولدتي في عائلة مزيانه؟ اليوم غادي نتقاسم معكم احسن دراسة دارت على الوالدين. غنسولكم خمسة د الاسئله، نتوما جاوبوا باه او لا لا. في الاخر د الفيديو غادي تفهموا. الاسئلة هما: اولا، الوقت. واش والديك كان عندهم الوقت ليك؟ واش كنتي ديما كتلقى والديك بجنبك ملي كنت كتحتاجهم او لا لا؟ ثانيا، الحب. واش والديك كيعبروا على انهم كيحبوك، كيعنقوك، كيفتخروا بيك ملي كدير شي انجاز زوين ولا لا؟ ثالثا، المعرفه. واش والديك كانوا كيعاونوك في قرايتك؟ واش والديك عاونوك تلقى واحد ال carrière مناسبة ليك؟ واش والديك عندهم تجارب متنوعة في الحياة ولا لا؟ أربعة، المال. واش والديك عندهم فلوس؟ واش قدروا يشريو لك طفولة زوينه؟ واش ديما وفروا لك الاساسيات ديال التعليم؟ واش قدروا يعطوك فلوس من اللي احتاجيتيهم ولا لا؟ واخيرا، خمسة، الوالدين. واش عندك والديك بجوج ولا غير واحد ولا ما عندكش الوالدين؟ اذا الا جاوبتي باه على ثلاثة الاسئلة او اكثر، فذاك يعني انك محظوظ اكثر من اغلب الناس. الا جاوبتي باه على جوج الاسئله، فهذاك يعني انك بحالك بحال الاغلبيه. ولا جاوبتي باه غير على سؤال واحد، فهذاك يعني ان الامور عندك صعيبة في الدار. في الكومونتيرات كتبوا هذاك الشيء اللي كتحسوا به، وبارطاجيو هذا الفيديو مع الناس والعائلات ديالكم. شكرا.